السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت نوريكم كيفاش غادا نخيطوا الجيلي بالشبكه. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تصايبوا هاد الشبكه هادي. ودابا نقولوا بسم الله. اول حاجه غنبداو نصايبوا السيور، نخيطوهم. غنديروا بهاد الطريقه هادي، نتنيو التنيه الاولى، غنديروا التنيه الثانيه، وغادي نخيطوهم مع الجنب مع الحاشيه. كنقادو الثوب ديالنا مزيان، وغادي نخيطو السير الاول بهذا الشكل هذا، وغادي نخيط السير الثاني بهذا الشكل هذا. كنتنيه الثانيه الاولى الثانيه الثانيه بهذه الطريقه هذه. توا كنخيطو بنفس الطريقه ديال السير الاول، كنخيطو على الحاشيه، كتقادو مزيان. عاد كتخيطوه، ودابا سالينا السيور ديالنا بخياطه. بعد ما سالينا دابا السيور كنشوفهم واش مقادين. غنمشيو دابا باش نخيطو التبطين في البياسه. اول حاجه كنشدو واحد الدوفه اماميه، كنبداوها من الكتف باش نخيطو التبطين. كنتنيو سنتيم وكنتنيو سنتيم من التبطين، كنتنيو سنتيم ديال الثوب وسنتيم ديال التبطين. كنبداو نخيطو على الحاشيه. كنحاول كنجبد شويه الثوب ديال التبطين، كنجبدو مزيان شويه، شي 3 المليم حتى 4 المليم كنجبدوه، التحتاني كنطلقوه. دابا في القنت ديال الدوره كنوقف الابره باش نحط السير. كنشد سنتيم في بياسه وسنتيم في التبطين، كنمشي الاتجاه اللي ما مخيطش هو اللي كننزلو بهذه الطريقه هذه. كنخيط عاديه، كنمشي كندير نقشه في الجنب. دائما كنوصيكم فوق ما بغيتو تخدموا التبطين كتجبدوا التبطين مزيان فوقاني 3 سنتيم ولا 3 المليم. فوق ما خدمنا شي 3 سنتيم كنحاول نجبد شويه ونطلق لتحتاني. كل 3 سنتيم كنجبد 3 المليم. باش كيمشي لي التبطين مزيان. الخياطه الاولى ضروريه تجبدي التبطين باش الخياطه الثانيه كتجيك سهله، كتجيك بياسه مطلوقه وكتجيك سهله. كتحاولي دائما تقدي الثوب مزيان باش ما يجيكش مفلت. ضروري كتشوفي 1 المليم كيبان الثوب التحتاني باش ما تجيكش مفلته. دابا ساليت البياسه ديالي الاولى. البياسه الاولى كنبداها من الفوق من الكتف، اما البياسه الثانيه كنحاول كنبداها من التحت ديال البياسه باش تجينا مقاده متخاويين.
بهاد الطريقة هادي كنقادد لتحت مع لتحت بهاد الطريقة هادي. الاولانية بديتها من الكتف والثانية كنبداها من تحت باش تجيني متخاوية. دائما كنستعمل نفس الطريقة. الثوب كنتني سنتيم للداخل، وكنتني حتى التبطين تا هو كنتني سنتيم بهاد الطريقة هادي. وكنبدا نخدم على الحاشية، كنصايب النقشة، كنخيط على الحاشية ديال الثوب. دابا سالينا البياسة الاولى، غنبداو دابا نخيطو البياسة الثانية دائما بنفس الطريقة. ما تنساوش، دائما كنأكد لكم كنجبدو التبطين، كنجبدوه، كنخليو تحتاني مطلوق عادي، اما الفوقاني ضروري كنجبدو شوية باش الخياطة الثانية كتجيني مطلوقة. كتجبدي 3 الميليم، كتخدمي بهاد الطريقة هادي. كنستمروا بهاد الطريقة هادي كنخيطوها. ودابا وصلنا للدورة. كانتني نفس المشكلة، نفس الطريقة اللي درنا في الاول. كنشدو كنحطو السير ديالنا وكنحاول كنثبتو مزيان في القنت باش تجيني بياسة مقادة. وكنحاول كنقادد السير ديالي مزيان، وكنوقف الابرة، عاد كندور. دائما كنتني سنتيم، جوج جوايه كنتني سنتيم في التبطين في البياسة. كنجبد شوية التبطين، ضروري كنجبد شوية التبطين باش الخياطة الثانية كتجيني سهلة. ودابا ساليت الخياطة الاولى باش غنمشي نخيطو الخياطة الثانية. اذا كانت شي زيادة كتحيدوها ما بقات ديال التبطين. ودابا كنعاود الخياطة الثانية. كانتني بهاد الطريقة هادي، كانتني سنتيم للداخل. كنخيطها بهاد الطريقة هادي، كتجينا دابا ساهلة. كندورو مع بياسة ساهلة كتجينا مقادة. وفي الدورة ضروري كندير واحد بلية صغيرة في القنت ديال الدورة في كيكون السير في هاد الاتجاه هذا. كندير بلية صغيرة باش كيجينا القنت مقاد. ضروري ديروا هذيك بلية صغيرة، كتخيطوا فوق منها وكتوليو تعاودوا ترجعوا على نفس الخياطة بهذه الطريقة هذه. دابا كتجينا بياسة سهلة، لان في الاول الخياطة الاولى ضرورية انك كتجبدي شوية ديال التبطين باش ملي كتخدمي الخياطة الثانية كتجيك ساهلة انك تخدمي بياسة. كنستمروا بهذه الطريقة هذه، كنخيطوا وكنقادو مزيان الثوب. عاد كنخيطوا باش تجينا نفس العبار. ودابا ساليت الجهه الاولى، كنقطع الزياده ديال التبطين وكنخدمها نفس الطريقه اللي خدمت البياسه الاولى. دائما كنتنيو سنتيم من داخل بهذه الطريقه هذه.
حاولوا تقادوا الثوب مزيان. عاد تخيطوا قادوا مزيان الثوب، عاد خيطوا باش كتجيكم مقاده ومزيانه، بياسه مطلوقه كتجي. ملي كتخيطوا الخياطه الاولى ضروري ان لا جبدتو تبطين، الخياطه الثانيه كتجيكم سهله، انكم غادا تخيطوا كتجيكم سهله. ودابا نفس الطريقه كندير، كنصايب بليه وكنخيط فوق منها بهذه الطريقه هذه، كنولي نعاود فوق منها بالخياطه، كنوقف دائما الابره، كنخدم بهذه الطريقه هذه كتجيني سهله. بعد ما سالينا دابا كتجي بهذه الطريقه هذه مطلوقه مزيانه. ودابا كنحاول نقادد الثوب ديالي مزيان، الا كانت شي زياده كنقطعها باش تجيني الدوره مقاده، وكنحاول نعبر طوله. ضروري يا البنات تعبروا باش ما تجيكمش وحده كبيره وحده صغيره. الا كانت شي زياده نص سنتيم ولا شويه زياده كتقطعيها تحيديها في الطوله بهذه الطريقه هذه. دابا سالينا الدوفات، ودابا غادا نمشيو باش نخيطو الدوره ديال الظهر ديال العنق. وهذا دابا البنات غنبداو، كانتني الثانيه الاولى والثانيه الثانيه بهذه الطريقه هذه. غنخيط سنتيم فقط، كنحاول نقاد الثوب مزيان، عاد كندور كنخيط 1 سنتيم. دائما كنقاد الثوب مزيان بهذه الطريقه هذه. كنتنيه الثانيه الاولى والثانيه، عاد كنخيط. دابا بعد ما خيطنا الدوره ديال العنق كتجي بهذه الطريقه هذه. دابا غنبداو نخيطو كتيفات ديال البياسه. اول حاجه كنحط بياسه بهذه الطريقه هذه، الدوره مع الدوره، عاد كنبدا كانتني سنتيم بهذه الطريقه هذه، وكنبدا نخيط الكتف. كنحاول نقادد باش ما تجينيش الزياده. دابا خيط الكتف الاول، غنمشي دابا نخيط الكتف الثاني. كندير نفس الطريقه اللي خيطت بها الكتف الاول. كنحاول فوقاني الثوب كنهربو 1.5 سنتيم باش ما تجينيش هاد البلاصه هادي غليظه بزاف، لان كاين الثوب ديال التبطين والثوب غتجيني غليظه. كنهرب نص سنتيم فوقاني. بعد ما سالينا دابا بالخياطه ديال الكتف، كنحاول دابا نخيط الخياطه الثانيه. كنحاول نقادد مزيان، عاد كنخيط كيجينا بهذا الشكل هذا. كنقادد مزيان، الا كانت خارجه شي حاجه نصايبها باش ما تجينيش خارجه، باش كيجيني الكتف ما كاينش فيه زياده. كنخيطو بهذه الطريقه هذه.
دابا بعد ما سالينا كتيفات كيجيو بهاد الطريقه هادي مدورين قادين، ودابا غادا نمشي كنعبر الكتاف، كندير واحد الطراساج باش ما يجينيش كتف كبير وكتف صغير. ودابا كنجيب التبطين ديال الدوره ديال الكم، كنخيط سنتيم، كنخيط التبطين الاول، كنولي نخيط الكتف الثاني حتى هو سنتيم، كنخيط التبطين اللي غادا نلصق في الكتاف. دابا بعد ما سالينا خيطنا التبطين، كنقاد البياسه ديالي مزيان، عاد كنحط التبطين وكنأكد كنحط مع الخياطه ديال التبطين والخياطه ديال البياسه. كنبدا نخيط سنتيم، دائما الثوب التحتاني كيبقى يبان لي واحد شويه، كيبان لي ميليم. كنركزوا على الطراساج، الابره خصها دوز فوق الطراساج، كنستمروا بهذه الطريقه هذه حتى كنساليو بياسه. ودابا كندير واحد تقيطيعات صغار بهذه الطريقه، كنحاول ما نوصلهاش الخياطه، كنبعد شويه وكندير هاد التقيطيعات، ضروري خصهم يكونوا باش ما كيجيناش التبطين ملوي، ديك البلاصه كتجينا مقاده. ملي كنخيطوا هاد الخياطه الثانيه كتجينا مقاده، كنحاول نقاد الثوب مزيان. عاد كنبدا نخدم مع الحاشيه، كنخدم النقشه، كتجبدوا شويه ديال الثوب بجوج بيهم وكتطلقوا باش كتجي مقاده بياسه. كتحاولوا تقادوا مزيان، عاد كتخيطوا دائما التحتاني كيبقى يبان واحد الميليم باش ما تجيش بياسه مفلته. كنستمروا بهذه الطريقه هذه. بعد ما سالينا الخياطه الثانيه، دابا كنمشيو نخيطوا الاخرانيه ديال الدوره ديال الكم، كانت 2 سنتيم الداخل. دابا كتجينا ساهله ملي كنخيطوا، لان ضروري ملي كنكونوا نخيطوا التبطين كنجبدوا شويه، عاد كنخيطوا الخياطه الاولى، الخياطه الثانيه كتجينا مطلوقه كتجي مقاده. دائما في الكتف كنوقف الابره باش كتجيني دائريه ما تجينيش ملويه. يمكن لكم ديروا اي ثوب بغيتو، اي لون بغيتو، يمكن لكم ديروا حتى نفس اللون، انا درت في الكري، يمكن لكم ديروا اي لون تبطين. بعد ما سالينا الدوره ديالكم الاولى
جات بهاد الطريقة هادي. دابا غنمشيو الجهة الثانية ديال الدورة ديالكم. اول حاجة كيكون الظهر هو الفوق، حتى التبطين كيكون الظهر هو الفوق، باش يمكن لا تجيكم التبطين على الوجه. كنقاد الثوب مزيان وكنمشي نخيط سنتيم نفس الطريقة اللي خدمت في دورة الكتف الاول. ودابا كنحطو دائما طراساج، كنحطو فوق، عاد كنخيط دائما الخياطة فوق الطراساج. ودابا ساليت الخياطة الاولى، كندير نفس الطريقة اللي درت في الاول. كنقطع واحد التقطيعات صغار، كنحاول ما نقربش الخياطة. دابا كنقادد الثوب مزيان، عاد كنبدا نخيط في الحاشية ديال البياسة. كنصايب واحد النقشة، ملي كتبغي دوري كتجبدي شوية الثوب، واحد الميليم ولا جوج، كتجري الثوب شوية، عاد كتخيطي. كنستمروا بهاد الطريقة هادي حتى كتساليو البياسة. حاولوا دائما تركزوا على الخياطة الاولى. ملي كنكونوا نخيطوا الخياطة الاولى في اي تبطين كنجبدوا الفوقاني شوية، عاد كنخيطوا. دابا سالينا الخياطة ديالنا الثانية، كندير نفس الطريقة اللي درت في الاول، كانت 2 سنتيم الداخل. كنبدا نخيط الخياطة ديالنا، كنستمروا بهذه الطريقة هذه الخياطة. بهذه الطريقة سهلة كتجي. كنقادو الثوب مزيان، بهذه الطريقة هذه كيجينا ساهل. دائما قدو الثوب مزيان عاد خيطو. ودابا بعد ما سالينا التبطين دائما كنقادو مزيان. دابا غنبداو نخيطو الجناب ديال البياسة. دائما كنهرب الفوقاني بنص سنتيم، عاد كنتني بهذه الطريقة هذه، كنخيط سنتيم، كنحاول نقاد الثوب مزيان بهذه الطريقة هذه، عاد كنخيط بياسة. كنخيطو سنتيم فقط، كنحاولو نقادو الثوب مزيان، كنشدو الثوب الاول والثاني، عاد كنتنيو سنتيم، كنخيطو بهذه الطريقة هذه.
بعد ما سالينا الخياطة الاولى دابا غنمشيو نخيطو الخياطة الثانية. باش كنخيطو البياسة بلا سورجي بهاد الطريقة هادي. كنحاولو نفتحو الثوب مزيان، عاد كنخيطو سنتيم. تحاولوا تفتحوا الثوب مزيان بهاد الطريقة هادي، عاد كتمشيو سنتيم ديال الخياطة. هذه هي الطريقة كتخدمي بياسة بلا سورجي. دائما تتقدي الثوب مزيان، تفتحي الثوب مزيان عاد خيطي. بعد ما سالينا الاتجاه الاول دابا غنمشي نخيطو الاتجاه الثاني بنفس الطريقة. دائما الفوقاني كنحاول نهربو نص سنتيم، عاد كنتني ثانية سنتيم باش ما تجينيش غليظة بزاف، لان تما كاينه التبطين كاينه الثوب غتجيني هذيك الاتجاه غليظ. كنحاول نهرب فوقاني نص سنتيم، عاد كنخيط بهذه الطريقه هذه. كنخدم نفس الطريقه، كنتني الثوب على جوج، كنخيط سنتيم. قبل ما تبداو تخيطوا كتقادوا الثوب مزيان، كتحاولوا تجبدوا شويه الثوب باش ما تجيكمش عوجه كتجي مقاده. دابا بعد ما صالينا الخياطه ديالنا الاولى كنحاول ندير نفس الطريقه اللي خدمنا في الجهه الاولى كنخدموها حتى في الثانيه. كتقادو مزيان الثوب، كتفتحوا الثوب مزيان بهذه الطريقه هذه. عاد كتخيطوا دائما ما تنساوش تفتحوا الثوب مزيان، كتفتحوا الثوب عاد كتخيطوا. بهذه الطريقه هذه كتجي سهله وكتخدمي البياسه ديالك بلا سورجي. ودابا بعد ما سالينا الجنيبات ديالنا دابا غنبداو غنصايبو الشبكه في التكفيفه. ويمكن لك ما عندكش الشبكه يمكن لك ديري التكفيفه ديالك عاديه. هذه هي الشبكه ديالنا، كنحطوا الشبكه بهذه الطريقه هذه. كنمشيو كنتنيو الثوب على لوجه سنتيم بهذه الطريقه هذه. كنزلو في القنت ديال الشبكه في الجنب ديالها، وكنستمر بهذه الطريقه هذه. كنتني الثوب سنتيم للداخل، عاد كنخيط على الحاشيه ديال الشبكه، كنحاول نقاد الشبكه مزيان. عاد كنخيط. دائما كنوصيكم في كينات الخياطه كنحاول نهرب واحد 3 المليم باش ما تجينيش خليضه وتهرس لي الابره وتجيني هذيك البلاصه خليضه بزاف. كنحاول ما كنحطش خياطه فوق خياطه، كنهربها بواحد 3 ديال المليم ولا 2 مليم. وما تنساوش دائما فيما تبغيو تخيطوا الشبكه كنجبدوا مزيان واحد 3 المليم. كنجبدوا الثوب اللي فيه الشبكه هو اللي كتجبديه مزيان
باش ملي كنبغيو نخيطو الشبكة كتجينا سهلة. نفس الطريقة اللي كنخدمو التبطين، ضروري كنجبد مزيان الثوب اللي فيه الشبكة. اما بالنسبة للثوب الفوقاني كنخدمو عادي. دائما في الخياطة كنبعد 3 المليم، وكنقاد الشبكة باش ما يجينيش الخيوط ديال الشبكة مشبرين، كنحاول نحيدهم. عاد كنخيط كما قلت لكم. اللي ما عندوش الشبكة ممكن تكفي الجيلي عادي، تكفيفة عادية. بعد ما سالينا لصقنا الشبكة كنقطعو الطريف اللي كاينه زايد على الشبكة، كنخلي سنتيم. دابا كنعاودو نخيطو الخياطة الثانية اللي خيطنا الاولى ديال الشبكة، ودابا كنعاودو ديال التبطين ديال الشبكة بهذه الطريقة هذه. كنتنيو على الحاشية ديال البياسة، كنتنيو التبطين سنتيم. بهذه الطريقة هذه عاد كنخيط على الحاشية ديال الثوب. حاولوا تقادو مزيان الشبكة باش ما تجيكمش الخيوط ديال الشبكة شادين في الخياطة. كنخيطو بهذه الطريقة هذه، كتجينا ساهلة ومطلوقة. لأن ضروري في الخياطة الأولى كتجبدي مزيان 3 المليم ولا 4 المليم، كتجبدي الثوب ديال الشبكة باش ملي كتخيطي هاد الخياطة هادي كتجيك بياسة مطلوقة مقادة، ما كتجيكش ملوية. حاولوا تقادو مزيان. عاد خيطوا على الجنب ديال البياسة ديال الثوب، كتجي بهذه الطريقة سهلة. دائما كنوصيكم ملي تكونوا كتخيطوا الخياطة الاولى ديال الشبكة ضروري تجبدوا شوية الثوب. عاد كتخيطوا الخياطة الاولانية باش كتجيكم الخياطة الثانية سهلة. دائما كندخلوا سنتيم عاد كنخيطوا، كتجيكم مطلوقة وكتجي سهلة ما كتجيش ملوية. ودابا سالينا الجهة ديال الشبكة، كنحاول نقادد مزيان الاخر ديال الخياطة باش تجيني الخياطة مزيانة ومقادة. بعد ما سالينا دابا الجيلي بالخياطة، هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى يعجبكم الفيديو، واللي عنده شي سؤال يكتبوا لي في الكومنتات. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.